عندنا في قناة الألوان. الله يبارك فيك لاله، انا فرحان بهذا اللقاء، الله يسخر لكم جميعا. انا اسمي بوجمعة أوزود. عرفنا بك، بغاو الناس يعرفوا الاسم ديالك والبدايات ديالك. نعم لاله، مرحبا. انا الاسم ديالي بوجمعة أوزود، اسم الفني عزيزي، زايد 1940 قدام مدينة الدار البيضاء، المدينة القديمة، ضرب حمان. وملي ولات عندي 12 سنة تحولنا لباب مراكش حدا السينما مدينة. هاد السينما مدينة كانت السينما فيها بس تعلمنا التمثيل. كنت معجب بالمسرح، كان تعجبني المسرح ملي كنت باقي صغير. بديك الساعة كنا تنتصنتو غير الراديو، وكنت معجب بواحد الدور تيعملو واحد ممثل تيقولوا السنوسي، تيعمل الدور ديال الخادم، وعجبني هذاك الدور بديت نقلدو. وملي جات المناسبة ديال عيد العرس درنا واحد السكيت وأنا ندير الدور ديال الخادم، توفقت فيه. مع عندي ولدي متقوبة درت ليها واحد الخريصة وبديت نعمل الدور ديال الخادم. شافني مخرج لباس العلز، قال هو ابو سعيد البيضاوي، وسعيد رصد، وقال لي وعيط لي لباس العلز، قال لي ودي تبدا تعمل معنا المسرح. ايوا بديت نعمل المسرح ملي خدنا الاستقلال، ربي يسخر، مشيت مع الفرقه عند محمد الخامس لعبنا قدامه. كان انا سي محمد الغزاوي كان ديك الساعه مدير الامن، ودرنا سكيتشات قدام محمد الخامس. وقعت لي واحد القضيه، واحد سكيتش قال لي اسمه الحزم سبق راسو. فوق اللي مشى السيدي يخطب لولدو، عجباتو البنت خطبها لراسو، قال له با مدرس زرتي، قال له وليدي بطلع على بوط راني خطا انايا، ما انت باقي صغير، جيت تلعب مع كرانك. وغدا نروح العروسه، العائله اتفقات، قالوا واش كاين ما كاين، هما عيطوا لي انايا، لبسوا لي، درت العروسه. ايوا عباها والخيرات، وسعد البيضاوي تيغني، المريسه القيبو، ويا الله. واحد الوقت تروحوني وبركنا، الله يرحم الجميع القذبري، ويبدا يقول بسم الله ثبت هذا على هذا، بسم الله، ويعري على وجهي. وانا بديت ندور عينيا وانا نخلع على امين الله يرحمها، تتغوت محمد الخامس الله يرحمه، صوب عليك خلعتي شريفه. ايوا انا تخلعت قلت ناري قفرتها. ايوا الحمد لله ملي سال السكيت لقيت قدامي سالم الهلالي، ولقينا هذاك السي محمد مراتجي هو اللي تيصور، وبوسيفون باقي عرق العدس. دخل عندنا محمد الخامس، فين هذاك اللي دار الخادم؟ قلت له نعم سيدي. قال لي واش سوقت ورقه؟ قلت له لا سيدي جا هذا فرق الدار البيضاء في المدينه القديمه. قال لي وعجبك الدور ديال الخادم؟ هو سيدي با عبدو تاع عبدو سيدي، الله يبارك عمر سيدي. وبدا تيضحك، وقال الفرقه قال لهم تهلاو فيه، الله يرضي عليكم تهلاو فيه، ما بغيتش اللي يغيروا. ومن تما انطلقنا، بديت نعملوا مسرحيات، وكنا تنخدموا غير في الراديو ديك الساعه، ما كان لا تلفزيون لا والو، تنسجلوا نهار الجمعه ونهار الحد تيجوزوا السكيتسات. ومن تما بقينا يلا تما محمد الخامس، ونزل الحسن الثاني الله يرحمه. مع الحسن الثاني اول مره ركبت في الطياره، جمعونا كلنا جابوه من دارهم، والدوله الافياسيون القديم ديال الدار البيضاء، وهزونا مسينا لفاس، نزلنا في ظهر الغاز. عاد من تما الدوله لفران، تتفاجئنا دخلنا عند الحسن الثاني الله يرحمه. ماشي غير الفرقه ديالنا حنا، واحد العدد ديال الفرق، وكان الحسن الثاني الله يرحمه بحال نقول هو اللي تترعص الذوق، كان تيلبس واحد الكردو يبدا يعجب فيه، ومتبع
ولا عاوتاني نكته هو يعاود ربعه، يعني كان تيهتم بالفنانين كثير. وصيفط لنا الجوالات مناسبة عيد العرش، كانت صيفطنا لفرنسا، بلجيكا، هولندا، المانيا، في المكان الجالية المغربية تنمشيو ندير لهم السهرات. وقعت لي واحد القضية في فرنسا باريس، يلاه وصلنا باش الغد الاخر نخدمو في واحد المسرح تيقولوا لا سالي موتياليتي كل باريسيين كاين. حنا نازلين الصباح غادي نتساراو باش نشوفو الدنيا كي دايره وداكشي، حتى تنسمعو مير سان نوار مير سان نوار. لقيت القدميري قال لي هاد السيرة عليك، قلت له واش غادي ندير؟ تخلعت، قال لي رجع للوطيل لبس شي جلابه ولا شي حاجه باش يعرفوك مغربي. المهم لبس الجلابه وتمينا خارجين، عاد بداو تيقولوا ساليو لو مراكشي، كديك الساعه ما كانوش يقولوا مروك، كانوا يقولوا مراكش. وهذه هي المفاجاه الخلعه اللي تخلعت في فرنسا، ومن تما بدينا تنعملوا فرنسا، بلجيكا، هولندا، المانيا، وحنا غاديين وجاب الله السينما. صارت اول فيلم في 1961، الفيلم الاولاني اللي لعبت فيه اسمه لي زانفون دو سولي، ابناء الشمس. ومن بعد تو فيلمات مغربيه بحال شمس الربيع، بحال الكنز المرصود ديال عصفور، بحال فيلم انجليزي لو روتور دو لا بانتيغ روز، ومشات واحد العدد افلام، واحد العدد. وهذا هو. الجمهور المغربي اغلبيه يعرفوك مع اشهار ديال اتاي الصويري. اييه، عندك علاقه وطيده مع اتاي الصويري. اييه، كان ديك الساعه اتاي الصويري كان الشركه ديال اتاي ديال لوفيس ديال الدوله، وكنت عملت واحد المسرحيه وجابوا لي الصواني وبركت تنعمر اتاي. شي حد شافني قالها المدير ديال اتاي السيد ريس حصار الله يرحمه، عيطوا لي الشركه قال لك اودي راه بغيناك تبدا دير معنا الدعايه، غادي نمثل لافوار المعرض الدولي ديال الدار البيضاء. جابوا الشركه ديال الشينوا وجابوا لي انايا، درنا واحد الوثاق صوبو مزيان، اللي بغى يشرب اتاي من عند الشينوا تيمشي، واللي بغى يجي لاتاي المغربي تيجي. المهم ملي تيمشيو لاتاي الشينوا تعطيهم غير شويه بالكاس من السوس، اللي تشرب ديك الزغيمه تدوح ليه ما يقدر لا يشربها ولا يلوحها. ومن بعد تيجيو عندي انايا تنعمر لهم كاس تاع اتاي تيرتاحوا. وبدات الدعايه، درنا في الدار البيضاء واحد الاسبوع، ومن بعد مشينا للوطيل هينطون في الرباط. ومن بعد لا بديت تنعملوا الدعايه ديال اتاي شويه، ولينا تنمشيو تيديو لي الطاليان المينانو العام العام تنبريزونتيو اتاي، وتعرف الطاليان عزو عليهم اتاي تيسموه اتاي المينتا. ايوا من تما بدينا نعملوا الجوالات. هذا هو لاله. ايوا الجمهور تنحييه وتنطلب للمغرب كله الصحه والعافيه، والله يحفظنا ويحفظكم من شر الخلق، وسيدنا الله ينصرو والله يزيد في مدده. اللي دار واحد القضيه للعالم كله تيدعي معاه، جمع السمن ما بين الفريقيين كلهم. الحمد لله اللي تجمع السمن ديال المغرب ومع افريقيا، ولا كل شيء بخير وعلى خير، وكل شيء نصر، وكل شيء فرحان. وهاد الشركه ديال الدعايه ديالكم الله يعطيها الصحه والعافيه وطول العمر وزين الصنعه. امين يا ربي. هذا من طلب الله تعالى. بزاف. بارك الله عليك.